يا دافي البليات اللهم يا كافي المهمات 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 اللهم يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال المشكلات يا حلال اللهم يا مجيب الدعوات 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 اللهم يا رافع الدرجات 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 اللهم يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب يا مفتح الأبواب اللهم يا مسبب الأسباب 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 اللهم يا شافي الأمراض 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 اللهم يا غياث المستغيثين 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 اللهم يا ذا الجلال والإكرام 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 اللهم يا أرحم الراحمين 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 اللهم يا حي يا قيوم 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 اللهم يا سلام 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 اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين صلى الله على سيدنا ومولانا